السلام عليكم، نتمنى الفيديو ديالي يلقاكم بصحة جيدة وفي احسن الاحوال. الفيديو اللي غندير معكم اليوم هما واحد الفطائر اللي كيجيو رائعين. طريقه التحضير ديالهم بسيطة، كيجيو لذاذين بزاف، خفاف وهشاش وكيوجدوا بسرعة. تبعوا معايا الفيديو حتى الاخر باش تشوفوا طريقه التحضير والمقادير. بالنسبة للمكونات، هنا خديت واحد اناء كبير اللي غادي نحضر فيه. درت جوج زلايف ديال الفينو كيف ما كتشوفوا معايا. الوزن هنا تقريبا 500 غرام. غادي نزيدو هنا الملحة اللي كتبقى على حسب الكمية اللي درتو. كنزيد كذلك معلقه ديال السكر، وغادي نزيد معلقه ديال الخميره حبيبات، وفي الاخير كنزيد هنا خميره ديال الحلوى وزن 7 غرام. صافي. وهنا غادي الزافه اللي قست بها داك الفينو هي اللي غادي نقيس بها الماء ديالي. هنا تقريبا كما قلت لكم 500 غرام، درت جوج زلايف باش جاتني 500 غرام. باش كنحصل على العجين والقوام اللي بغيت كندير 3 ديال الزلايف. بالنسبة للماء خاصو يكون شوية عادي بحرارة المطبخ ولا دافي غير شوية ماشي بزاف. كنخلط دوك المكونات حتى كيتجانسي الخليط ديالي. ومن بعد هنا كيف كتشوفوا معايا غادي نكمل دوك 3 الزلايف. صافي. وغنجيب هنا ال mixeur وغادي نعاود نطحن كلشي. هنا تيطحن ليا داكشي مزيان ونحصل على داك القوام اللي بغيت انا. هنا كيف كتشوفوا من بعد ما كملت غادي ناخذ واحد الغطا وغادي نغطيه به ونخليه حتى غادي يخمر على خاطرو. هنا كيف ما كتشوفوا معايا من بعد ما خمر هذا هو القوام اللي كيولي فيه. صافي. وغنبداو في التحضير. بالنسبة للتحضير هنا كيف ما كتشوفوا معايا مقيله صغيرة، خديت جوج مقالي، وحده صغيرة وحده كبيرة. كندهن شوية بالزيت. صافي. كندير كمية من الخليط وكنخليها حتى كتشد راسها مزيان، وعاد باش كنقلبها في المقله الاخرى باش تحمر من الجهة الثانية، وكتجيني العملية سهلة. غير كتبدا تشد راسها واحد شوية كنبدا نقطرها شوية عليها الزيت باش نحطها على الوجه الثاني، ما غاديش تشد ليا في المقله الثانية. هنا كنديرها في الجهة الاخرى وكنعاود ناخذ انا كمية ثانية من داك الخليط وكنحطو في المقله. كيف ما قلت لكم صافي غير كتشد راسها كتحمر من التحت، كنقلبها في المقله الاخرى باش نعاود ندير وحده اخرى. وهنا كتسهل عليا الطريقة كيف ما كتشوفوا. الاخرى كتكون كبيرة كتهز اكثر من 3 ولا 4، وكنستمر على هاد الطريقة حتى كنساليهم كاملين. كيف ما شفتوا الطريقة ساهله والتحضير ديالهم ما كياخذش الوقت بزاف وكيجيو رائعين. هما المخامر ديالي ولا الفطائر كيف ما كتشوفوا جاو رائعين بزاف بزاف، كيوجدوا بسرعة وكيجيو لذاذين بزاف. نتمنى الاقتراح ديال اليوم ينال الاعجاب ديالكم وتشاركوا لي الوصفة مع الاصدقاء ديالكم. كيف ما كتشوفوا معايا راه كيجيو مفشفشين خفاف ولذاذين. هانتوما غادي نحل معكم واحد وحده غنقطعها باش كتشوفوا كيفاش كيجيو من الداخل. ما تنسونيش من لايكات ومن التعليقات ديالكم. خليتكم على خير، الى فيديو قادم ان شاء الله.